أحبائي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. تحياتي لكم جميعا المتابعين ديال قناة رشيد الحزي. كيف ما وعدناكم خوتي خواتاتي الناس اللي كيتابعوا سميتو اللي مسجلين في هذه المساهمة المهنية الموحدة اللي شار لها صاحب الجلالة الله ينصرو. دابا راه تفتحت البوابة ديال الضمان الاجتماعي في هذه الأيامات، والناس راه بداو تيسجلوا ولادهم وعائلتهم. دابا هذا علاش أحبائي الكرام بغيت عاوتاني الناس اللي ما كيعرفوش كيفاش يسجلوا عائلتهم، راه الا تبعتوا معايا غادي نوريكم الطريقه كيفاش تسجلوا كلشي في البوابه ديال لا سينيسيس او الضمان الاجتماعي. دابا تبعوا معايا خطوه خطوه باش نفيدكم. هانتوما احبائي الكرام غادي نبداو دابا، غنبداو في التسجيل. نمشيو لجوجل، ندخلو لجوجل كروم، غادي نديرو ما سينيسيس. هانتوما احبائي الكرام كتطلع لينا هاد البوابه هادي، كتطلع لينا هاد نيميرو ديماتريكولاسيون، المود باس. هادو لو كود داكتيفاسيون كيجي باغ اس ام اس ولا باغ ايميل. احبائي الكرام دابا اللي سميتو اللي يلاه بغا يدخل مازال ما عندوش لو كود داكتيفاسيون، غادي يردو دوموند ديماتريكولاسيون. ملي غادي يدير لاكارت ناسيونال ديالو والمسائل، راه غادي يصيفطو ليه الكود اللي عندي انا باش يدخل من هاد البلاصه هادي. الاولى كتدخل من هنا، كدير نيميرو الكارت ناسيونال ديالك وهاد سميتو هاد الحرف هادو، صافي كدير سويفون باش يصيفطو لك الكود ديالك. ولكن هاد خاص لهادوك الناس اللي فايت مسجلين في المساهمة المهنية الموحدة المعروفة بالسي بي يو، اللي فايت هضرنا عليها في الفيديو اللي فايت. انا غادي ندخل ديريكت عاوتاني، هنا غادي نديرو النيميرو دي ماتريكولاسيون، هو اصلا هو عندي انا اوتوماتيك تيطلع. غادي ندخل ندير اكسيد، تطلع لينا هاد الباج هادي. دابا غادي نمشي لهادي، هيا كطلع لينا هاد لي زوبسيون، هاد الاختيارات هادو. غادي نمشيو ما فامي، هيا غادي نديرو ديكلاراسيون دو لا فامي. ديكلاراسيون دو لا فامي، دابا اللي بغا يتسجل من جديد غادي يجي لهاد البلاصه هادي، غادي يدير اجوتي ان ميمبر، يعني بحال بغيتي تضيف شي واحد من العائله، وغادي تمشي لهادي هاد لوبسيون هادي. هي كتختار هنايا واش غادي تصرح، واش هادي كونجوان يعني واش المرأة اولا ولاد. الا كانت المرأة غادي نديرو المرأة. عليك هاد البلاصة هادي غادي تعمرو فيها سميتو هادي السمية، سميتو الجنسية، هنا الكنية سميتو، وهذا سميتو واش هي خدامة ولا ما خداماش ولا فاش خدامة. هو هنا هاد الاختيارات هادو غادي نعمرو اشنو سميتو اللي غادي يدير. يعني الا ما خداماش غادي ندير هاد التحتانية سون بروفيسيون. هاد التحتاني واخا بغيت نوريكم هاد الطريقة احبائي الكرام، حيت انا ديجا سجلت. هنا غادي نعمرو كاع المعلومات، دات دو نيسونس، تاريخ الازدياد، تاريخ فاش ديال الزواج. يعني هنا جونغ، نورمالمون سميتو كنختار هنا يدير فيمينا ديال المرأة، واش المرأة ولا الراجل. غادي نديرو فيمينا، غادي نديرو باي فيل. هنا ملي كتورك عليه راه كيطلعو لك الاختيارات، ناش من بلاصة.
سميتو وملي كتكمل كدير اونغيستري. هانتنا هادي دابا هادي ديال الامراض. غادي نديرو فيغمي، يعني سميتو غادي ندير اونغيستري. انا غادي ندير اوتور، يعني انا ديجا سجلت فيه. طلع لينا هادي. هانتوما الاخوان دابا درنا سميتو، ها دابا مثلا دابا المرأة سجلنا دابا غادي ندوزو للمرحلة الثانية ديال الولادي. المرحلة الثانية غادي نديرو ثاني اجوتي، ديما غادي نمشيو اجوتي، نمشي لهاد البوابة هادي ندير اكسيدي، نمشي لهاد البلاصة هادي هي ديما منين دخلت من الاول نمشي لما فامي، ما فامي غادي ندير ديكلاراسيون دو لا فامي، طلع ليا ثاني هاد البوابة هادي غادي ندير اجوتي. ملي كندير اجوتي غادي نسيليكسيوني ثاني، نسيليكسيوني هنا اش نسيليكسيوني هنا اش اللي بغيت نصرح به، مثلا بحال الولاد غادي ندير ثاني اونفون. قبيله صرحنا بسميتو بالام، غادي نصرحو بالولاد. اجوتي سيليكسيون اونفون، طلع لينا هاد البلاصه هادي. غادي نديرو تاني سميتو جونغ، سميتو هذا نديرو ماسكولين الا كان مذكر، غادي نديرو ماسكولين. فيمينين الا كان مؤنث. كونجوون غادي نديرو الام ديالو، ديجا مسجله عندي غادي ندير الام ديالو هنايا. ناسيوناليتي ماروكان، هادي الكنيه العنوان ديالي، هذا السن اللي عنده لاكارت ناسيونال ما عندوش ما كنعمرش هاد البلاصه هادي غادي نديرو هنا برونون السميه ديالو، ندير السميه ونديرو ناتير دو ليون بارونتال. مثلا الا كان شرعي كنديرو شرعي هنا، الا كان متبني كندير متبني، الا كان ولد غير عنده غير مو كنديرو هاد الاختيار هذا. دات دو نيسونس، تاريخ الازدياد، صافي وكنديرو اونغيستري. هادشي اللي كاين احبائي الكرام، نديرو صافي. هاد العمليه راه هي كملات، كنديرو فيرمي هكذا احبائي الكرام. صافي هاد العمليه راه كملنا، كنديرو فاليدي. الا بغينا عاوتاني نزيدو الولاد غادي نديرو تاني اجيتي وكنزيدو الولاد الا سميتو. هذا الا طلنا عليه راه كيدير كيتسد. غادي نعاودو تاني ندخل من جديد مزيان باش البوابه تعرفوا عليها مزيان. راه كاين بزاف الاختيارات ولكن حنا غادي نمشيو لهداك الاختيار اللي بغينا. نديرو تاني فامي، نديرو ديكلاراسيون دو لا فامي، وكدير هادي جو ديكلار، كتعمر هاد الكاش هادي كنعمرها. ملي كتكمل كدير تيرميني، كنديرو تيرميني هنا، تيرميني هي لتحت، كنديرو تيرميني. صافي راه كملنا العمليه. هادشي اللي كاين، ميكاينش اللي باقي نديرها حيت بغيت غير نوريكم الطريقه. وهذا ما كان. نتمنى لكم التوفيق وصحه جيده. هكذا احبائي الكرام وصلنا للنهايه. دابا غير اللي بغيت نشر ليه هو سميتو هذا كملنا على هذاك الفيديو اللي كان من قبل. اللي بغى يزيد معلومات غادي يدخل اليوتيوب. تما احبائي الكرام دابا عندنا هذه البوابه ديالي في على اليوتيوب. يعني هنا كاينه سميتو رشيد الحوزي. اللي ما كطلعش ليه غادي يدير الريشيرش وغادي يدير رشيد الحوزي. وهذه كيفيه الانخراط في المساهمه المهنيه الموحده عبر البوابه الالكترونيه. ندخل من هذا الفيديو هذا احبائي الكرام راه فيه ثاني المعلومات باش بنادم ينخرط في المساهمه المهنيه الموحده، عاد باش يمكن ليه يرجع لسميتو يتسجل في سميتو في البوابه ديال لا سينيسيس.
هادي، حيت هاديك اللي ما تسجل فيه ما غاديش، ما يمكنش ليه يدخل لهاد البوابه هادي ديال لا سي ان اس اس ديال الضمان الاجتماعي. وانتم احبائي الكرام، هذا ما كان. نتمنى لكم هذا الفيديو من الاعجاب ديالكم وتاخذوا منه الفوائد اللي تنفعكم. وهذا ما كان. الهدف ديالنا هو نوصلوا المعلومه. تحياتي للجميع. هكذا احبائي الكرام وصلنا للنهايه ديال هذا الفيديو هذا، وتنتمنى يعجبكم وتستافدوا منه وتستافدوا جميع. تحياتي لكم جميعا وعاش لكم مبروكه حتى مره اخرى ثاني ان شاء الله. وعاوتاني ديما الجديد، والهدف ديالنا هو نفيدوا الناس ونشاركوا المعرفه. تحياتي، السلام عليكم ورحمه الله.